كنت صغيرا يعني طفل، وأفوح شذا مثل الفل، أمرح مع أصحابي وألهو، وبألعابي أفرح أزهو، لا أعرف حقدا أو غل. ذات نهار غابت روحي، مزقها وحش محتل، لا أدري ما ذنبي، لكن أعتقد لأني من غزة، وثيابي نسجت من عزة، رغم القهر ورغم الفقر، رغم حصاري طول الدهر، عودي صلب وكياني أبدا ما اهتز. أنا من غزة، أنا في الجنة عند الله طير حر، أما أنتم ملة كفر، موعدنا في يوم الحش، وسأطلب من رب البر. يا الله يا الله يا الله يا الله، هم خنقوني، هم ذبحوني، من باع دمائي وفرقها، في ليل قذر أزهقها، وبنار الجبن أحرقها، فتولاه يا الله فتولاه.